Ведь хочу лишь с тобой от секунды до вечности и назад. Ведь хочу лишь с тобой в дальние дали с собой и назад. Вот она, любовь залетая самой. Моя заветная, ты единственная моя. Моя заветная, без тебя единственная моя. Без тебя травы кружатся, будто молятся. Я склоняюсь перед тобой, будто молятся. Я склоняюсь перед тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне, не надо мне судьбы другой. تدخل شوتاف في الوقت المناسب بينقذ السلطان من الموت. عمر بيستغل الوضع بالقصر وبيروح بيخطفها لأيكول، فبيأجلوا مراسم الزواج بسبب هالشي. اسكندر بيوقع بمصيبة واللي بيساعده هو فيودور. ألتان بيعطي إشارة للزعيم وين ممكن يلاقي أكسانا. فاطمة بتخبر الأطباء وهي تحت تأثير التنويم المغناطيسي مين أمر بقتل ألتان. دينيس بتنيم عمر لحتى هي بنفسها تقوم باستقبال المحتاجين. كأني مو شايف عمر باشا، بالعادة بيكون أول الموجودين. عمر باشا تعب فجأة، هالشي بيحير. كل المشاكل اجوا سوا. منيح إنه أنا موجودة وصحتي منيحة، وبقدر وقت الجد إني يكون بمكان السلطان. صار الوقت، دخلهم. أنا هلأ كنت عم بحكي مع السلطان دينيس خانم، وهو مرة تانية منحني الشرف بأنه استقبل المحتاجين. عن جد؟ ريحني مولاي السلطان. اليوم في كتير ناس رشيد باشا، خلينا نبلش. بدي جهز لحضرتك دواء داعم لسه ما حدا استخدمه، إذا أخذته رح تعيش 200 سنة لقدام. لنشوف. دكتور، خلصت فحص مولانا السلطان؟ إيه اليوم إيه. تركنا لحالنا، بدي أحكي حديث مع مولاي السلطان. بصفتي دكتور السلطان لازم أقول إنه الأحاديث الطويلة بتضر حضرته. بقدر أمشي مولاي؟ هذا اللي كان ناقصنا. مين مفكر حاله لحتى يحاكيني هيك؟ لسه ما تعود على عاداتنا، بس هو دكتور منيح، وبسبب دواء أنا تحسنت كتير، صحتي رجعت لي بفضله. ايه مزبوط. خلينا نحكي عن الأعمال بالقصر هلأ، واسمح لي أحكي بصراحة بصفتك أخي مو مولاي. مولاي فهمني. هاتي لنشوف. احكي، شو القصة؟ مو أنت أخي الغالي؟ وأمورك هي أموري؟ واسكندر ما عم يروح لحظة من بالي، وأنا عم فكر
إنه لازم نبعت حدا لحتى يدور عليه بروسيا، وهالحدا هو ألتان. شو قلتي هلأ؟ روسيا؟ يعني ابني وصل على روسيا؟ بهالبساطة بعد عني؟ أنا فهمانة إنه صعب عليك كتير تتقبل هالشي، بس لو اسكندر كان موجود هون كانوا لاقوه من زمان، صحيح؟ ايه ممكن، بس لا مو ألتان. هو وريثي وأنا بحاجته هون بالقصر، وبالذات بهالوقت وأنا بهالوضع. أخي لو سمحت، أنت شوي ورح تطيب، وبالذات بوجود هيك دكتور ما رح يتركك للطيب. ألتان هو انكشاري، طول عمره عايش بروسيا، هو الوحيد اللي بيقدر يلاقي ابننا المسكين قبل ما يضيع بهديك البلد المتخلفة. رح نخسره بسبب ألتان. اسكندر راح بسبب البنت الروسية. معك حق. ايه، انت معك حق. والله يساعدنا يا أختي. أوسيب، شو مفكر حالك عم تعمل؟ بدك تعمل مني جريح؟ هي مو تركيا، هي روسيا، هون ما بيستعبدوا الناس. ومين رح يعرف؟ هلا شوي ومنوصل على المطحنة، بسكر عليكي بالأبو وبعدين بتضلي هونيك لحتى تعقلي. لك افهمي يا غبية، ما حدا رح يحبك أكتر مني يا أنا. بس أنا ما بحبك، أنت ما بتفهم، ما بحبك، افهم علي. مو مشكلة بتحبيني، منتزوج وبعدها بتحبيني. إن كان بروسيا ولا بتركيا، يلي رح تعيشي معه هو زوجك. في حدا جاي، هلا بتشوف يا أوسيب. ساعدني، ساعدني، وقف عندك، ساعدني لو سمحت. عليك، وقف. ايه وقفنا. وهي رجعنا التقينا. انزل من العرباية يلا، قلت لك انزل لنحكي. أنا شو اللي صار معي؟ أنا خفيت شي؟ واضح هيك. أنت مصدوم؟ مبين عليها كانت ليلة مو سهلة، بنوب متعبة ومليانة جهد يا عمر باشا. هلا ما عندي وقت للمزح، لازم أقوم لأستقبل الضيوف. مو ضروري، ألتان عم يستقبلهم. كيف ألتان؟ ما أنتي قلتي لي إنه هو سافر؟ كون مطمن، رح يسافر، بس في عنا خطر جديد حوالينا. الدكتور الروسي بده يعيشه لأخي لسه 200 سنة تانيين. الله يطول بعمر مولاي السلطان. بالله اسكت عمر، بطل تتظاهر إنه عاجبك القصر هيك، عم يحكموا عجوز غبي. نحن الاثنين منعرف منيح إنه هو كل ما ترك أسرع كل ما تحسنت الأمور، والدكتور الروسي هاد خربط لي كل ورائي. لنشوف، الدكاترة كمان ما بيعيشوا للأبد. ايه يا روحي، ارتحت ولا شو؟ إيه مو كتير مبين. اعذريني، أنا مضطر إني أروح من هون. بصير. أنت قمت بواجبك منيح بالقصر يا ألتان، بس المهم للإمبراطورية نلاقي ونرجع ابني اسكندر على القصر، وهذا الشيء بقدر وكلك فيه أنت. من هاي اللحظة أنت انكشاري بخدمتي، فيك تروح. مولاي اعذرني، بس ممكن أسأل سؤال واحد؟ سأل. مين يلي رح يصير الوريث بغيابي إذا رحت؟
لسه ما فكرت بهالأمر. هاي مو شغلتك، هاي مو مشكلتك ألتان. ليك شو بدي اقول لك، البنت اللي هربت من الحرم لك انا ما بدي اياها هون. اسكندر لازم يرجع على القصر بدونها لوحده. عم تفهم؟ واضح كلامي؟ فيك تروح. أنا ما خدعتك أبداً. أنت يلي قررت إني أنا أمير تركي. أنا خدمتك بكل إخلاص، طلعتك من السجن حتى أني أعطيتك كل شيء. اسمع يا محمد، أنت مانك وريث ولا شيء. محمد استنى شوي، استنى. خذ هاي كل المصاري، خذهم كلهم، بس لا تلمسها. أنت أخذت كل شيء بملكه، وأنا رح أساوي نفس الشيء. واحد كلب. وقف، استنى لا تروح. امشي. اسمعني شوي، أنت ناوي تبيعني لتركيا مرة تانية؟ أنا ما عندي مانع، بس بدي تاخذني دغري على قصر السلطان، إيه؟ لسه مالك معي كم دقيقة. بدك إياني رجعك فوراً على القصر؟ أنا ما رح بيعك أبداً. أنت هون بتنفعيني. ليه؟ يلا. ليش؟ شو بدك فيني هون كمان؟ رح تعرفي، ما تستعجلي. كلي هدول بعدين بجي باخذ الصحن. استني شوي، جاوبيني على هالسؤال. مين له مصلحة إنه يخطفها؟ أنا ما بعرف أبداً. أو حاولي تتذكري شكله. هو ما كان طويل كتير، نحيف شوي وقوي، ونظرته حادة مثل الذئب. عرفتوا، هذا أكيد أكيم. لو سمحتي، أنا بدي تعيريني تيابك. هي يا شاب، لوين طريقك؟ عالضيعة. تعال اطلع لوصلك. على المدينة؟ الجو اليوم كتير حلو. شوف شجر الصفصاف، صار لي زمان ما شفته بهالوقت هاد. اشتقت لهالمناظر هي. ليك إذا كنت جوعان في معي خبز وجبن. شكراً. يمكن أنت جاي من بعيد، ما هيك؟ غريب كيف أمك قبلت تبعتك لحالك بهيك طريق. أمي مو عايشة. الرحمة لروحها. وأنت لوين رايح؟ رايح دور على خطيبتي. أها، بتمنى أنك تلاقيها، وكون واثق إنه الرب رح يساعدك.
اسكندر، أنا كتير بحبك. أها، أخيراً فقت؟ هلأ نحن صرنا بقسطنطينوف، فيك تروح وين ما بدك. هون أنا ما فيني دور كتير. إيه، شكراً. يلا روح دور على خطيبتك ولاقيها. تعال فطاير تازة، اشتروا وادعوا لي، اشتروا، ما في أحسن من هيك فطاير. وهاي فطاير بالسمك مع سمك الزنجور والبربوط. يلا قرب وشوف بعينك. مد ايدك يا سيد. يا عالم شو يلي عم بيصير بعز النهار؟ تعالوا امسكوا الحرامي. مو معقول يلي عم بيصير. معك هاد؟ عن جد ما عاد حدا استحى. أخذ مني الفطاير وهرب هذا الحرامي. اهدوا شوي، هذا الحرامي سرق فطيرة. وين هاد؟ لك هاد اللي مين؟ أخذ مني هذا هو. الفطاير وما دفع ليرة. شوفها بعينك. امشي معي. أخذ مثل هي، كانت هون أخذها مني وأكلها. شوفي وعم تسأل كمان. امشي يلا تحرك. مثل ما قلت لك، مثل هي أخذها هو وصار ياكلها. شو عم امشي بقى. بالسما ما لعندي تلمسني، يعني؟ أنا بكون ابن السلطان. اسمعني لكان يا ابن السلطان. ما قلت لك ما تلمسني؟ عم تمد ايدك يا حقير. امشي تحرك. بالمخفر بيعمل واحد مجنون عم بيكون بيقول عن ابن حاله السلطان. معقول هذا الحكي؟ نعم. تسمح لي حضرة الضابط؟ تفضل. فوت يلا. سيدي، هذا سرق فطيرة من بياع بالشارع. وانت ليش عم تضيع وقتك يعني؟ ما فهمت. شايف هي جريمة؟ كان لازم تخوفه شوي وتتركه. سيدي، القصة قصة مبدأ. هذا الولد ضربني على وشي وكمان قال لي يا عبد. هلا فهمت شو. حطه بالزنزانة. بأمرك. ايه، وبالمناسبة امبارح سرقوا جزدان واحد من المارة من جيبته. سرقوه بالنهار والحرامي بعده حر. اهتم بهالشي فورا كمان. بأمرك. يلا تحرك. الموظفين. فطاير فطاير طيبة. تعالوا اقروا أخبار. قرب ودوق. أخبار أطيب الفطاير عندي. تعالوا اسمعوا آخر الأخبار. تفضل يا خانم. تعالوا اسمعوا الأخبار. شو يا أختي؟ صار لازم تفكري مو بس بالأكل الروحي. هذا كله نظيف. في عندك هي مع ملفوف وهي مع السمك كمان. أخبار الجرائم بروسيا. تعالوا اسمعوا آخر الأخبار. لا خدي وحدة ببلاش وبس ادعي لي، أنا ما بدي أكتر من هيك. ربي يحميك ويرزقك. اليوم كل أخبار الجرائم بروسيا. تعالوا اسمعوا آخر الأخبار. قرب جرب فطاير بالسمك، أطيب أنواع الفطاير. حرامي! تعال. سرق لي جزداني. وقف. شو عم يصير؟ أكيد هو الحرامي. شيله. هاد مو إلي. عم بقول لك انزل وشيله. مثل ما بتأمر. وهلا تحرك. طيب وليش بدك تاخذني؟ أنا شو عملت؟ تحرك. شو اللي عم بيصير هون يا امشي شباب؟ لشوف. كم حرامي صار في عنا هون؟ هاد تاني واحد بيمسكوه اليوم. الحرامي اللي أخذوه بالأول كان كتير صغير. تركي مو؟ ايه تركي ما بكفي عم يجوا لعنا، لا وكمان عم يسرقوا. طيب شو اللي رح يصير فينا نحن؟ لو سمحتوا عم تقولوا كان في تركي هون مو؟ ايه مزبوط تركي. كان هون وكان عم يسمي حاله ابن السلطان. طيب وشو صار فيه؟ أخذوه على المخفر فورا لهالحرامي. قال مسمي حاله ابن السلطان. على شو؟ بده يسرقنا وبس يعني؟ شو مفكر حاله؟
البحث عن ماريسا سوتنيك. يلا نبير. هذا الشرطي اللئيم من وين طلع فجأة هيك بخلقتي ما بعرف. هالشارع ما بيجوا عليه بنوب، بس اليوم وعلى حظي اجوا. تفضل، ضيعوا لي كل تعبي. ليش ساكت وكأنه في بحلقك حجرة؟ انت ليش بالسجن؟ لسبب ما بعرفه. كنت ماشي بالساحة، عرضوا علي فطيرة وأخذتها. قالوا عني إني حرامي وجابوا الشرطة وجابوني لهون. معناها بسبب حضرتك كل الشرطة مستنفرة. اسمع منيح شو بدي أقول. ما بتعرف تشتغل لا تشتغل. نحن مو ناقصنا بشغلنا أولاد يكونوا أتراك. لك أنت كيف بتتجرأ تحكي معي بهي الطريقة يا تافه؟ طيب وشو حتعمل؟ اسمع يا ولد، هلأ بضربك كف بروحك فيه. تعال هون. خلص فهمت. اتركني. شو هذا؟ من وين لك هالقوة؟ خلص روق. يلا خبرني انت مين ومن وين جاي؟ أنا أجيت من تركيا لدور على خطيبتي. شو؟ جاي لهون تدور عليها؟ بس مو مثلها. أنا كتير شفت بنات بالحرم لك، بس مو مثل آنا. شو هو؟ عم تقلي بالحرم لك؟ إيه، أنا كبرت بالقصر بالحرم لك، والمسؤولة عن كل شي هنيك دينيس خانم، هي بتكون أخته لبابا، وأبي بتركيا هو السلطان. أنا شايفك إنك كذاب شاطر كتير. لا أنا ما عم أكذب، عن جد ما عم أكذب. بس أنت لو سمحت ما تقول لحدا مين أنا ولا تجيب سيرة. إيه طبعاً شيء أكيد. تعرف شو؟ غير إنه ما رح أقول لحدا، أنا رح أكشف لك موضوع سر كبير اسمعه. أنت عم تقول إنك بتكون ابن السلطان ما هيك؟ إيه. بيناتنا يا صديقي، أنا ابن القيصر الروسي. عن جد؟ إيه. حياتي تغيرت كتير وصلت لهون، وبدل ما ينادولي باسمي ميخائيل صاروا الكل ينادوني ميشكا، وبدل ما أعيش بالغرف الملكية كل عمري ضيعته وأنا أشتغل بالكوخ، وأبي ما بيعرف شي عن هالحكي. أنا فهمان عليك. أنت بتعرف هيك مليان بالقصور دائماً إشاعات ومؤامرات كتيرة. معناها في مين بده إنه ما يعرف أبوك عنك، عم تفهم؟ اسمع، بدك أنا بصير ناديلك ميخائيل إذا بترتاح. تعرف أنت عن جد بلا عقل. شو عم تقول؟ مو مشكلة. طيب أنا اسمي ميشكا. اسكندر. سامحني. بتعلمني؟ بعلمك. أيوة تفضل. أهلا وسهلا. زين مخربطة حضرتك. ماريسا؟ شو ما عرفتيني؟ شو هذا اللبس يلي أنتي لابستيه؟ هذا اللي صار، الشرطة عم بتدور علي.
بتعرفي أنا مو متفاجئة بهالشي. بتحبي تشربي شاي؟ اسمعيني شوي. فيكي تروحي لعند رفيقك الضابط وتسأليه ليش الشرطة عم بتدور علي؟ ليش؟ أنتِ اسألي، حتى ما في داعي تروحي على محل. هو هون. عن جد هو هون؟ طيب أنا فيني أحكي معه؟ إيه أكيد. أيوة تفضلي. ماريسا غريغوري، بدي أعرف ليش طالعوا فيني مذكرة بحث. يمكن السبب مفهوم. أصحاب السوق تبعك هدول المشردين في شبهة إنهم هن اللي خطفوا صاحبة الفندق وطلبوا فيها فدية. ليديا؟ غريبة. مو مهم هلأ، بدي مساعدة من حضرتك. عم بسمعك. بالمخفر في شاب تركي بدي أشوفه ضروري. هذا الشي رح يكون صعب شوي. حتى عليك؟ ماريسا غريغوري، أنا ما بدي أتدخل بهالقضية، اتركيني بعيد عنها. وبالذات من فترة صار في فرار من الزنزانة. شايفة لحد هلأ بعدني هون. يعني حضرتك عم ترفض؟ أنا ما فيني أقوم حتى. مو مشكلة، أنا بدبر حالي. أولغا سيفيليفنا. نعم. أولغا سيفيليفنا، تفضلي لعندي لو سمحتي، بس شوي. بدك مني شي؟ إذا شي بخص الجرح فالممرضة بكرة جاي. أولغا سيفيليفنا، عم اسمعك. شو؟ صدقيني أنا ما كنت رح أزعجك أبداً، بس الأمر ضروري وما بيتحمل تأجيل. القصة هي ماريسا سوتنيك راحت على المخفر، وأنا خايف كتير إنها تعمل هنيك مشكلة الكل عم يدور عليها. ساعديني لو سمحتي شوي لوقف. لوين ناوي تروح؟ وضعك ما بيسمح إنك تروح. أولغا سيفيليفنا بترجاكي ساعديني. باغدان كوزميتش. بترجاكي أولغا سيفيليفنا، الموضوع جدي صدقيني. لنشوف. خليني ساعدك. بتشكرك. يلا. الرب يحميك، خليني فوت. بالزنزانة في شخص عم بيموت ولازم ودعم روحي بأسرع وقت. طيب أنت من وين بتعرفي عن السجين المريض الموجود هون؟ إذا أنا الموجود هون بالمخفر ما سمعت عن هذا الموضوع. لما بيكون في مرضى وعم يتعذبوا الرب دائما بيلاقي طريقة ليخبرني. طيب أنت هلأ يا أختي بشو رح تساعديه؟ إذا هو كان عن جد عم بيموت معناتها ما رح تفيديه بأي شيء.
طيب قولي لي ليش أنت اللي اجيتي مو أبونا؟ لأنه أبونا مرضان، منصلي سوا مشان ذنوبه، وأنا رح أقله الكلمات الضرورية. ولا بدك إياه يموت من غير طلب المغفرة؟ ساعتها بيصير عليك ذنب كتير كبير. سامحنا يا رب. تفضلي فوتي، بتمنى تلحقيه قبل ما يموت. الرب يكون معك. شو انك اهبل؟ ليش عم تفتح ترنيب هلا؟ فعلا طلعت انت شو عم تعمل هون؟ أنا؟ تعرفيني من قبل؟ اسكندر، هذا أنتي؟ أو حضرتك أنتي مرة؟ مثل مو شايف. كيف جيت لهون؟ أنا جيت دور على آنا. أول شي لازم نطلعك من هون. ايه وانا كمان. ليش يعني؟ لانه اذا ما بتطالعوني بدي خبر الشرطة عنكم انتو اثنين، وبقول لهم عن الراهبة اللي اجت لعند التركي وطلعت هي وياه. ما في مشكلة. خذ الطبليح. بعد هيك بسرعة افتحوا لي. شو يا أختي؟ طمنيني، قدمتي دعم روحاني للمساجين؟ ودليتي هالمساكين على الطريق الصحيح؟ نشكر الرب دليتهم. واحد منهم ندم على ذنوبه وبده يعترف في كل شي عمله لهلأ، لهيك روح نادي فوراً للمأمور. كيف هلأ؟ الضابط بسابع نومي، فينا نأجل الموضوع للصبح. عليك ذنوب كتير رح تتعب وانت عم تكفر عنها وعم تحمل ذنب جديد. انتبه يا أخي، ما حدا رح يحملهم عنك. أنا عم حذرك لأنه أكيد الإدارة ما رح تحمل عنك ذنوبك. بهيك حالة أنا رح روح. وينهم؟ ضربوني وهربوا سيادتك. شايف؟ هربوا؟ شو إلكن فايدة انتو؟ حضرة الضابط الراهبة خدعتنا، فاتت على أساس بدها تصلي لهم، قامت هربتهم. راهبة ما؟ المشروب طبعاً هيك بيعمل. تهيأ لك هيك بعيونك السكرانة. أبداً مو هيك حضرة الضابط، بقسم لك إنه هي فعلاً كانت هون. قالت لي إنه في سجين عم بيموت بالزنزانة وترجتني لحتى فوتها. ضربوني على راسي كمان. مزبوط. هي راهبة هي، عن شو عم تحكوا انت وياه؟ واضح انه في تواطؤ اجرامي. نلعوا تيناتكم لبرا. نلعوا.
أنا نبهتك يا باغدان كوزميتش. أنا هلأ مضطر أقدم تقرير. مثل ما بتحب يا ميخائيل إيفانوفيتش. يلا خلينا نمشي. تفضلوا. قولي خان بيك، أنا وعدتك إني لاقي خادم مخلص ومحترم. هاد هو، تفضل. هذا من معارفي القدامى. تيموفي ما في مهرب منك. شو هالحكي؟ يعني بدك تقول إنه... ايه، بنعرف بعض. شكراً لحضرتك سيد بيترو، أنا حابب ضلني أنا وتيموفي على انفراد. دائماً جاهز إني أخدم ابن أخو السلطان التركي ورئيس البعثة التركية. بالإذن ما رح أعطلكن. ايه، لقاء غير متوقع. شو حابب تقول؟ شو بدي أقول؟ ما بتعرف. وين ماريسا؟ حضرتك بتعرف أكتر. هي من وقت ما راحت معك من هنيك من القصر وكانت لابسة بدلة رجالية، أنا ما عاد شفتها بنوب. ما عاد شفتها؟ يا بيك، احكي. شو؟ أنا بصراحة ما أجيت من تركيا لهون بدون سبب. أنا أجيت لعندك مخصوص، وفي رسالة بدي أوصل لك إياها. طلب شو؟ من زوجة حضرتك. زليخة؟ مزبوط. هي طلبت مني أقول لك إنه بدها ترجعوا لبعضكم. كيف؟ ليش هي سامحتني يعني؟ هذا الموضوع بخصكم. بس الطفل لازمه أب بحياته. أنا مذنب كتير بحقها. صدقت كل شي حكي بخص التنجيم. طلع ابن زليخة هو حاكم العالم عن جد. مثل ما بيقولوا هذا هو القدر ولازم نقبل فيه. لهيك جهز حالك وخلينا نسافر. لا، مو كل شي بهالسهولة. شو في أسهل؟ ضب أغراضك وخلينا نروح. لا يا تيموفي، هاي مصيدة خطيرة. بتشكرك على مهلك. شكراً أولغا سيفيليفنا. أنا بفوت. باغدان كوزميتش، شو رح يصير هلأ؟ شو رح يصير يا أولغا سيفيليفنا؟ رح ينقلوني من كوستانتينوف، بيعملوا لي عقوبة تأديبية وبيبعتوني على مكان منسي. بكل الأحوال رح تخلصي عمرك كله من شخص وقح وندل مثلي.
تفضل فوت. تسمح لي؟ فوت فاسيلي، شوفي ليش مزعوج؟ شبك كأنه الهم أكلك من فوق لتحت، شبك الآن؟ شلون ما بدك يعني إلا وبين إيديك رضيع لازم تخبيه عن عيون الناس كلهم. أنا خايف يا أبلميد. طيب خبرني من شو خايف، عم بسمعك. احكي لشوف. أنا بعرف منيح إنه بعد ما ضاعت أيقول خانم منا ما حدا فاضي. بس فيودور سوتنيك هرب، شو بيمنعه ما يسرق الطفل منا؟ شو؟ منخبي رومان والبنت بمكان آمن أكتر؟ ايه فهمت عليك. روح وما تقلق، أنا رح فكر بهالموضوع. شكراً لك. Баю, баюшки, баю, баю детоньку мою. ليش عم تبكي هيك يا روحي انت؟ اهدى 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 اهدى. Придет котик ночевать, мою детоньку качать. حبيبي أكسانا